ها يا بنات، معاكم هالة بركات مصممة ديكور فنادق وحفلات وأعياد ميلاد. طبعا انت متعودة تملي دايما ان انا بنزلك الافكار كلها الصعبة بتبقى معانا سهلة وبسيطة وبنمشي خطوات بالراحة. افكار العيد ميلاد كلها هتلاقيها معايا، والديكور الرومانسي والحاجات اللي بيحبوها البنات والولاد لأعياد ميلادهم والبيبي شاور وديكور الخطوبة. والنهاردة هنعمل كده حاجة لطيفة جدا وسيمبل ومختلفة، وتنفع اعياد ميلاد، تنفع ولادنا نعملهم نفرحهم بيها ويمسكوها ويتصوروا معاها وبيحبوا جدا الاطفال الحاجات دي اللي هي زي البغبغان الحقيقي، يتصوروا بيه ويلعبوا بيه ويفرحوا بيه. وهتلاقي قناتي دايما، تابعيني، هتلاقي قناتي دايما بنزلك كل الافكار الجديده بطريقه سهله. متنسيش تعملي اشتراك ولايك للفيديو علشان تتابعيني دايما. ويلا نبتدي مع بعض.